السلام عليكم، معاكم عبد الله فتحي صلى على النبي ويلا بينا. محافظة سوهاج. ما والمقصود المقصود بالإيمان بالإيمان شرعا؟ شرعا؟ شرعا يعني يقصد اصطلاحا يعني. اه. يعني هو الإيمان هو التصديق القلبي بكل ما جاء به النبي وعلم للدين والضرورة اشتهر بين أهل الإسلام. حكم النطق بالشهادتين شرط لإجراء الأحكام الدنيوية. الإيمان يزيد وينقص. الإتيان بالأعمال الصالحة شرط كمال الإيمان صح. الإسلام شرعا هو الامتثال والإذعان الباطني غلط. محل التصديق العقل غلط القلب. بما تفسر احتياج العقل إلى دين واحتياج الدين إلى عقل. سؤال جديد. لحظة. احتياج العقل إلى دين والدين إلى عقل. لأن العقل البشري له مجال خاص، فهو يألف بين معطيات الحواس فيحللها ومش عارفة يركب. ويحتاج إلى الدين ليوجهه نتائج، أو يحتاج إلى الدين يوجهه للخير ايوه، في والتعمير. الصلاح. نعم. نعم. ما الفرق بين النبي والرسول؟ أن الفرق بين النبي والرسول أن النبي لم يؤمر بالتبليغ والرسول أمر بالتبليغ. ضع علامة صح. الرسالات السماوية التي تضع النظام الذي يحقق العدل صح. والعزم من الرسل 4 غلط. 5. ما حكم الإيمان بالأنبياء والرسل عليهم السلام واجب. واجب. ثم اذكر الدليل النقلي على ذلك. الدليل النقلي كان آه، الدليل النقلي على هي آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه لا نفرق بين أحد من رسله. اه. للرسل تفصيلا الصدق والتبليغ والأمانة والفطانة. عارف صفة العصمة ما شاء الله اللي هي الأمانة. تمام. العصمة هي حفظ الله ظواهر الأنبياء وباطنها من المعاصي والكبائر والصغائر. الدليل النقلي على إنصاف اتصافهم بنا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقوله تعالى إن لكم رسول أمين. تمام. السيرة اذكر أسباب الهجرة. الثلاث أسباب. اشتداد إيذاء المشركون وبيعة العقبة التي ظهر فيها للرسول على الأوس والخزرج مخلصون له وللإسلام. وآخر حاجة قلناها اللي هي المؤامرة الكبرى. رتب الأحداث. أولا لا، في بقى لسه. فين شايف. أمر النبي عليا أن يبيت في مكانه ليه؟ لكي يرد الأمانات إلى أهلها. وإذا رآه المشركون ظنوا أنه الرسول فانتظروا. تمام. يعني هو دلوقتي يعني النبي هيخرج بقى من بين أيديهم طبعا. زي ما انت قلت بالظبط، موضوع رد الأمانات يا أستاذ، وفي نفس الوقت يفضل برضه في المدينة اللي بعده. رتب الأحداث. إن أولا وصول النبي إلى غار ثور ومعه أبو بكر. ثم تأسيس لا ثم غزوة أحد. لا تأسيس المسجد صح ثم غزوة أحد. يعني أرتبها إزاي أنا؟ من واحد. أحدث من الأقدم الأحدث. يعني إيه من الأقدم الأول؟
وصول الرسول، ماشي. ثم تأسيس المسجد، ثم غزوة أحد. اه. اه. غزوة أحد كانت 2 هجريا، لا دي 3 هجريا، أما التأسيس كان أول السنة نعم. كده. اختر كانت هجرة النبي في السنة 13 من البعثة. طب هو احنا نختار 12 من البعثة. لا، هو الهجرة كانت امتى؟ لل13 من البعثة. طيب. تمام. قال مظهرا شماتته بالمسلمين، أيوة أبو سفيان. قامت الدولة الإسلامية في المدينة على 3 داعم نذكرها. قلنا بناء المسجد، المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار، المعاداة بين الرسول واليهود. متى وقعت الغزوات؟ غزوة بدر وقعت في 17 رمضان في السنة الثانية من الهجرة، وغزوة أحد وقعت في مش فاكرة كام، في 3 هجريين، وبنو قينقاع في شوال في السنة الثانية من الهجرة. اللي بعده. آه، ضع صح أو خطأ. بنى الرسول مسجدا في المكان الذي صح. لم يلتزم الرسول. طب غلط. مخالفة الجنود الأمر كان صح.